بعث صاحب السمو الملكي الامير سلمان بن حمد الخليفه ولي العهد نائب القائد الاعلى النائب الاول لرئيس مجلس الوزراء حفظه الله ورعاه برقيه تعزيه الى فخامه الرئيس راؤول كاسترو رئيس جمهوريه كوبا الصديقه. اعرب فيها سموه عن خالص تعزيه وصادق مواساته لفخامته ولشعب كوبا الصديق بوفاه القائد فيدل كاسترو مشيدا اسمه بدور الفقيد في النهضه والتنميه بجمهوريه كوبا الصديقه. ومواقفه الداعمة للقضايا العربية ودفاعه عن الحق في مختلف بقاع العالم وأعرب سمو ولي العهد حفظ الله ورعاه عن صادق التمنيات لفخامة الرئيس راؤول كاسترو ولشعب كوبا الصديق بالصبر والسلوان